عسلامة، معكم كريم توكي، ambassadeur نتاع IAM في تونس. عندنا نهار الاحد 26 جانفي عندنا sortie photo walk IAM 10 du mat à partir من دار زروق. عندكم في l'event اللي مع الفيديو هذه تمشيو غادي تعملوا تقيدوا روحكم. عندنا بعد ال petit déj وبعد un petit cours rapide عندنا concours photo في à la fin تاعو il y aura un jury qui va décerner un prix تاع smartphone للربح. Donc نهار الاحد هذا 26 جانفي دار زروق 10 تاع الصباح. See you there.